يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، كنا قد توقفنا عند السؤال المهم الذي حار فيه العقلاء والحلماء، وهو من أين وكيف نبدأ الإصلاح؟ فقلنا نبدأ بالتوحيد الصافي والإيمان الصحيح لو كانوا يفقهون، لو كانوا يعلمون. وتوقفنا عند آية الكرسي، أعظم آية في كتاب الله تبارك وتعالى. والله تبارك وتعالى يقول فيها: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. تكلمنا عن فضل هذه الآية من كلام النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وهي آية بدأت: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو، توحيد العبادة لله. كما قلنا العبادة النذر لله، والصلاة لله، والزكاة لله، والصوم لله، والذبح لله، والخوف من الله، والتوكل على الله وحده لا شريك له، فلا نذبح لغير الله ولا نستغيث ولا ندعو غير الله. هذا مشتملات ومفردات توحيد العبادة لله رب العالمين لا شريك له. الله لا إله إلا هو، لا معبود بحق سواه. ثم قال الحي القيوم، الحي اسم والقيوم اسم لله رب العالمين، وهو توحيد الصفات، الأسماء والصفات لله رب العالمين، فلا مثيل له ولا شبيه له ولا ضد له في أسمائه وصفاته. ثم قال له ما في السماوات وما في الأرض، توحيد الربوبية، الملك له وحده يتصرف فيه كيفما شاء، يعطي من يشاء ويمنع من يشاء. هذه ربوبية الله، فلا شريك له ولا ند له في ملكه، ولا متصرف في ملكه سواه، ولا مشيئة إلا مشيئته. الذي أريد أن أدخل عليه: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ الشفاعة. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ ما معنى الشفاعة؟ طلب الخير للغير. أتوسط لفلان عند فلان ولله المثل الأعلى لآتي بالخير له لأنفعه. فمن ذا الذي يشفع عنده؟ من ذا الذي يتوسط عنده لينفع عباده الآخرين؟ طلب الخير للغير إلا بإذنه. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله
لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، وما لهم فيهما من شرك، وما له منهم من ظهير. الله تبارك وتعالى كما يقول ابن القيم سلب أهل الشرك كل ما ينفعهم ممن أشركوا به مع الله غيره، سلبهم النفع لهم في الدنيا والآخرة. فقال أن الذي يطلب النفع من معبوده فلا بد أن يكون هذا المعبود مالكا لما يريده العابد منه. أنا أريد الجنة من معبودي فأقول يا رب ارزقني الجنة، فإذا كان معبودي هذا وهو الله لا يملك الجنة فلن يدخلني إياها. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله، سواء كان بقى ولي أو نبي أو ملك أو سيدي فلان أو علان، اطلب منه الجنة. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله، اطلبوا منهم النفع، لا يملكون مثقال ذرة. الذي ينفعك وهو معبودك يكون مالك، فإن لم يكن مالك للشيء الذي ينفعك اطلب منه يكون شريك، فإن لم يكن شريك يكون معينا أو ظهيرا للمالك. فالله سلب الأربع خصال عن كل ما يعبد من دونه سبحانه، كل ما يعبد من دونه. فكل ما يعبد من دون الله ليس مالك ولا شريك للمالك سبحانه، ولا معينا للمالك سبحانه، ولا ظهيرا للمالك سبحانه. يبقى لا نفع فيهم ولا يملكون ضرا ولا نفعا، ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. فإذا بداية الشفاعة طلب الخير للغير ممن يملك الخير، وهذه الشفاعة منها ما خص بها رسول الله، وأولها الشفاعة العظمى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. والمقام المحمود شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه فيما أخرجه الإمام مسلم يقول: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكان يعجبه فنهس منه نهسة، ثم قال: أنا سيد الناس يوم القيامة، أتدرون بما ذاك؟ يجمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد فيسمعهم الداعي وينفذهم البصر وتدنو منهم الشمس، فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون، يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فيقول بعض الناس لبعض: ألا ترون ما أنتم فيه؟ ألا ترون ما قد بلغكم؟ ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم؟ فيقول بعض الناس: ائتوا آدم صلى الله عليه وسلم، ائتوا آدم. فيأتون آدم: يا آدم أنت أبو البشر وخلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ اشفع لنا إلى ربك. فيقول: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله،
ولن يغضب بعده مثله، وإنه نهاني أن آكل من الشجرة فأكلت. نفسي نفسي، اذهبوا إلى نوح. فيأتون نوح: يا نوح، أنت أول الرسل، وسماك الله عبدا شكورا، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ اشفع لنا إلى ربك. فيقول: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله، ولن يغضب بعده مثله، وإني كانت لي دعوة فدعوت بها على قومي. نفسي نفسي، اذهبوا إلى إبراهيم. فيأتون إبراهيم: يا إبراهيم، أنت نبي الله، أنت خليل الله في أرضه، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول إبراهيم صلى الله عليه وسلم: لقد كذبت 3 كذبات، إني سقيم، بل فعله كبيرهم هذا. وقال عن سارة زوجته لما مر على الملك الظالم بأنها أختي، ولم يقل زوجتي. نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري. اذهبوا إلى موسى. فيأتون موسى: يا موسى، أنت رسول الله، فضلك الله على الناس برسالاته وبتكليمه، كليم الله، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول موسى: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله، ولن يغضب بعده مثله، وإني قتلت نفسا لم أؤمر بقتلها. نفسي نفسي، اذهبوا إلى عيسى. فيذهبون إلى عيسى: يا عيسى، أنت رسول الله، وكلمت الله في المهد صبيا، وكلمة ألقاها إلى مريم وروح منه، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ فيقول: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله، ولن يغضب بعده مثله، ولم يذكر له ذنبا. اذهبوا إلى محمد. فيأتون رسول الله فيقولون: يا محمد، أنت رسول الله وخاتم النبيين، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى ما قد بلغنا؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فأنطلق حتى فآتي تحت العرش فأقع ساجدا، فيفتح الله علي ويلهمني من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه لأحد قبلي. ثم يقال لرسول الله: يا محمد، ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. فيقول: يا رب، أمتي أمتي. فيقول الله: يا محمد، أدخل الجنة من أمتك من لا حساب عليه، من الباب الأيمن من أبواب الجنة، وهم مع الناس شركاء فيما سوى ذلك من الأبواب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وما بين المصرعين، أي فتحة الباب،
كما بين مكة وبصرى أي الشام، الباب الواحد من أبواب الجنة، اتساعه وفتحته كما بين مكة وبصرى بلاد الشام. هذه شفاعة النبي العظمى، شفاعته للناس أجمعين، وهي الشفاعة الوحيدة التي تنال أهل الإيمان وأهل الشرك. تستثنى من قول الله فما تنفعهم شفاعة الشافعين، أي لأهل الشرك. لنحمد الله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، هي أعظم نعمة أنعم الله بها عليك. شفاعة النبي للناس أجمعين، ولمن يدخل الجنة من أمته بغير حساب على وجه الخصوص. وهناك شفاعة للنبي خاصة لأهل الجنة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: آتي باب الجنة يوم القيامة كما جاء في صحيح مسلم، فيقول الخازن لي: من أنت؟ فأقول: محمد. فيقول: أمرت لا أفتح لغيرك ولا أفتح لأحد قبلك. أمرت لا أفتح لأحد قبلك. فأول من يدخل الجنة ويشفع لأهل الجنة في دخول الجنة هو رسول الله، وهذه شفاعة خاصة لأهل الجنة. وهناك شفاعة خاصة لرسول الله، وهي شفاعته في عمه أبي طالب، كما جاء في صحيح مسلم عن العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: هل نفعت عمك أبا طالب بشيء؟ فإنه كان يحوطك ويغضب لك. فيقول النبي: نعم. أي نفعته، فهو في ضحضاح من نار، ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. الضحضاح من النار الماء الذي يبلغ الكعبين في الدنيا، فاستعاره النبي وشبه به النار التي تبلغ إلى الكعبين من عمه في نار جهنم. ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. إذن شفع له رسول الله، هو في النار مخلد لأنه مشرك، ولكن نفعه النبي ألا يكون في الدرك الأسفل من النار، أي خفف عنه من العذاب. وهذه شفاعة مستثناة من قول الله تبارك وتعالى: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. الشفاعة طلب الخير للغير، ورسول الله حريص على الخير لكل الناس، يطلبه من ربه سبحانه: وما أذن لأحد يوم العرض على الله بأن يشفع لخلق الله في هذا الموقف لا نبي ولا ملك إلا رسول الله، هو من أذن له. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه في أعظم آية في كتاب الله، وأذن لرسول الله. هناك شفاعة عامة يشفع فيها الملائكة والنبيون، ويشفع فيها المؤمنون، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن أهل الإيمان يوم القيامة حين يدخل أهل النار يقولون: يا رب، أي على من رأوهم في النار،
إن هؤلاء قوما كانوا معنا يصلون ويصومون ويحجون. فيقول الله تبارك وتعالى: انظروا، فينظرون في النار فيقولون: أخرجوا منها من عرفتم. فيخرجون منها، وهذه شفاعة أهل الإيمان لإخوانهم من أهل الإيمان، من أهل المعاصي، من أهل الذنوب. فيخرجون منها كل من عرفوا لا يذرون فيها أحد، فيقولون: يا رب أخرجنا منها ولم نذر فيها ممن أمرتنا أحد. فيقول الله تبارك وتعالى: أخرجوا منها من كان في قلبه مثقال دينار من إيمان. فيذهبون فيخرجون من النار من كان في قلبه مثقال دينار من توحيد لله، من إسلام، من دين الحق الذي جاء به محمد. فلا ينجو في الدنيا والآخرة مهما عمر في الأرض ومهما ادعى من عمارتها. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ولا فضل لأحد من خلق الله على الله، ونعم الله على عباده مسلمهم وكافرهم تطرى لا تعد ولا تحصى. فلا يشك في أن كل من لم يقل لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو كافر مشرك. قالوا: لم نكن من المصلين، ما سلككم في سقر؟ قالوا: لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض مع الخائضين فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فكل من كذب برسول الله فهو ليس مصلي، لأنه ما آمن حتى يصلي. ثم لم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. كيف يؤمن بيوم الدين وهو مكذب بمن أنذر بيوم الدين وهو رسولنا صلى الله عليه وسلم؟ فما تنفعهم شفاعة الشافعين. لكن أهل الإيمان، أهل لا إله إلا الله، أخرجوا من كان في قلبه مثقال دينار، فيقول: يا رب أخرجنا منها مما أمرتنا لم نذر فيها أحدا. فيقول: أخرجوا منها من كان في قلبه نصف دينار من إيمان. فيخرجون: يا رب لم نذر فيها ممن أمرتنا أحدا. فيقول: أخرجوا منها من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. فيقولون: يا رب لم نذر فيها ممن أمرتنا أحدا. فيقول الله: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبقى إلا أرحم الراحمين. فيقبض قبضة من النار فيخرج منها قوما لم يعملوا خيرا قط. أبعد هذا تعبد غير الله، تدعو غير الله، تتوكل على غير الله، تطمع في غير الله؟ من الذي تلجأ إليه أرحم من ربك الذي تعبده؟ من الذي تدعوه أرحم من الله؟ لا يوجد أحلم ولا أرحم بعباده من الله. لم يعملوا خيرا قط، أهل توحيد قالوا لا إله إلا الله تنفعهم يوما من الدهر،
فهذا هو ربنا معبودنا الذي ربما بعض الناس يمل من تركيزنا وتذكيرنا، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، ألا نعبد إلا الله، أن نوحد الله في كل حركات حياتنا، نراقبه ونوحده ونعبده وننتهي عما نهى عنه ونأتمر بما أمرنا. لكن هذا الكلام كلام ليس فيه رقائق، كل شوية لا إله إلا الله، كل شوية نتكلم عن التوحيد. ده هو نجاتك، ده أنت لن تنجو في الدنيا ولا في الآخرة إلا بلا إله إلا الله، ولن ينفعك من أشركت معه. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. طب لماذا تعبدون الحسين؟ لماذا تعبدون السيدة زينب؟ لماذا السيدة نفيسة؟ لماذا راحتي النفسية لا تكون إلا هناك؟ الراحة في توحيد الله وذكره. ألا بذكر الله، بتوحيد الله، بطاعة الله تطمئن القلوب. أما أطوف وأتبرك ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، فإذا سئلوا أنا لا أعبدهم. لكن هؤلاء طريقنا إلى الله، شفعاء وسائط. ولما تيجي تكلم العارف غير المريد، لما المريد يسأل العارف يقول له لما؟ يقول له أنت لو دخلت على رجل من ذوي الجاه والسلطان بتدخل له كده ولا لابد من باب؟ يا أخي لا تشبه الله فليس من صفات هذه. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. إنما الشفاعة المحمودة الممدوحة بإذنه وحده. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا شفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. من الشفاعات التي يقبلها الله تبارك وتعالى لأهل الإيمان ولأهل التوحيد فيما بينهم لبعضهم البعض، يشفع بعضهم لبعض. ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم موحد مسلم فقط يموت فيصلي عليه 40 لا يشركون بالله شيئا، كل دائر على لا إله إلا الله، كل دائر على التوحيد لله الذي جاء به رسول الله. ما من رجل مسلم فقط. أما غير مسلم فلا شفاعة له، لا تنفع شفاعة شيء لا في الدنيا والآخرة. يأتي رجل يشار إليه أنه من أهل العلم يقول على رجل من رأس الضلال من غير المسلمين الله يرحمه. نتكلم لك أنت في يدك الجنة أو النار. يا أخي نحن نحكم بالظاهر، هو في ظاهره أمامي مشرك بالله، أنا ما حكمت بجنة ولا نار، وأنا لا أترحم على غير الموحدين المسلمين. أنتوا عنصريين، أنتوا عاوزين أبدا. لكن الله تبارك وتعالى فضلنا وأكرمنا وأنعم علينا بتوحيده بالإسلام. أتنازل ولا أقول هذا هو الإسلام؟ معاملة غير المسلم لا تستدعيني أن أجعله من أهل الجنة، إنما أعامله معاملة حسنة.
بل هذا مما أمرني به نبي الإسلام، مما أمرني به الإسلام أن أعامله معاملة حسنة، وأن أحافظ على عرضه وعلى ماله وعلى دمه. هذا أنا مأمور به من نبي التوحيد، من نبي الإسلام. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين. ما قالش أهل الجنة، هم مشركون، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، دي مسألة أخرى. لكن لا ينهاكم الله عن الذين لم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين، دي مسألة أخرى. إنما ما من رجل مسلم موحد يموت فيصلي عليه 40 أي 40 لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه، إلا شفعهم الله فيه. يبقى دي شفاعة مقبولة عند الله، لأنك في صلاة الجنازة تدعو له بالمغفرة، تطلب له الخير، والشفاعة طلب الخير للغير. فأنت حين تقول اللهم اغفر له وارحمه أنت تتشفع له عند الله، والله يقبل شفاعتك إن كنت بشرط واحد، إن كنت من الموحدين لله ولا تشرك بالله شيئا. بس شرط نلف ندور مبني عليه. لكن بغير التوحيد الصلاة تحبط. أنا رجل أشرك بالله، صلاتي غير مقبولة، صيامي غير مقبول، حجي غير مقبول، شفاعتي غير مقبولة، صيامي غير مقبول، عملي للخير وإعماري للأرض يذهب سدى. يبقى دي شفاعة مقبولة. الشهيد يشفع في 70 من أهل بيته. لكن هناك شفاعة غير مقبولة. ما جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء. السباب، الشتام، يا ابن كذا، اصل احنا بنهرج بأمه، قذف بالزنا، اصل احنا بنضحك. انت مش واخد على طريقة المصريين، اصل ده مسألة عادية، يا ابن كذا ويا بنت كذا ويا كذا. سباب، شتام. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المسلم بالفاحش البذيء. لكن الآن الشباب بيتندر بالسب والشتم، دمه خفيف، واد مش معقد. إن اللعانين لا يكون شهداء ولا شفعاء. فكلام النبي صلى الله عليه وسلم واضح. طبعا العلماء نظروا في القرآن فبيقول لك الشفاعة لها شروط حتى لأهل الإيمان. أن تكون الأول الله راضي عن المشفوع له، راضي عمن تشفع له. ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. والله يرضى عن أهل الإسلام والتوحيد ولا يرضى عن أهل الشرك. ولذلك أبو هريرة في صحيح البخاري ومسلم يقول لرسول الله يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. النبي يبقى يشفع لمن يرضى أهل التوحيد، ومن لا يرضى عنهم أهل الشرك، كل من ليس بمسلم. الثالثة إنه بإذنه، لا يشفع أحد إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ يبقى أن تكون بإذن من الله للشافع. هذه الشفاعات وشفاعة النبي عليه الصلاة والسلام إما أن تطلبها من الله وإما أن تطلبها من غير الله، ومن غير الله لا تنفع.
ومن الله تنفع. وتذكر ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله وشفاعة هؤلاء لا تنفعه عند الله يوم القيامة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل الإسلام ومن أهل التوحيد، وأن يتوفانا على الإسلام ويتوفانا على السنة، وأن يجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه، اللهم ارزقهم البطانة الصالحة، اللهم ارزقهم البطانة الصالحة، اللهم ارزقهم البطانة الصالحة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.